والله يا جماعة، الستات دولت غلابة قوي. مش عارفين يكملوا في الشغل اللي هم شغالينه ويثبتوا نفسهم ويبقوا فعلا بجد strong independent woman، وتحقق الكارير بتاعها وتبقى حاجة كده كبيرة في الدنيا، ولا تريح كده وتتدلع كده وتفكها بقى من المسؤوليات ووجع القلب من مدير طول الوقت عمال يتشرط عليها ويديها أوامر. فعلا والله احنا مش عارفين نعمل ايه ومحتارين. بس انا شايفة بصراحة ان الست مفروض تتدلع، بلا مسؤوليات، بلا وجع قلب. خدنا احنا ايه من المسؤوليات ومن حرقة الدم، وفي الاخر مش بنعجب. لا احنا ناجحين في البيت وشاطرين، ولا احنا يعني حققنا الذرة في الشغل. والله حاجة تحير. طب انتوا رأيكم ايه؟ ويا ترى الست بعد ما كانت بتشتغل ورجعت تاني تقعد في البيت، يا ترى ندمت، حست بالملل، ولا فعلا عرفت ان قرارها ده صح، وان هي خلاص كده بدأت تفوق لنفسها، وبدأت كده تروق على نفسها شوية وتبعد عن الضغط ووجع القلب. فعلا قرار صعب ما بين تبقي strong independent woman، ولا قارورة كده متدلعة وقاعدة في البيت ومش شايلة للدنيا هم. وانا هنا طبعا مش بتكلم عن الست اللي الظروف اجبرتها ان هي تشتغل وان هي مسؤولة عن اسرة وبيت. دي ربنا يكون في عونها بجد ويقويها على المسؤولية اللي هي متحملاها لوحدها، لا سند ولا ظهر، وهي الوحيدة اللي شايلة هم عيالها وبيتها. انتي ست فعلا ب100 راجل وبحييكي. لكن انا بتكلم على الستات اللي عندها خيار ما بين ان هي تشتغل وانها تقعد في البيت. يا ترى لو قعدت في البيت واختارت ان هي تريح دماغها هتندم ولا مش هتندم؟ ده هو السؤال. يا ريت اللي مرت بالتجربة دي تقول لنا بالظبط ايه اللي حصل معاها، ويا ترى ندمت على القرار ده ولا لا. يا ريت يا ستات نفيد بعضنا بتجاربنا، واللي مرت بالتجربة دي تقول بالظبط ايه اللي حصل معاها. لان اكيد في ستات دلوقتي محتارة ما بين ان هي تكمل في الضغط اللي هي فيه، وبين ان هي تقعد في البيت وتريح دماغها شوية. وانا واثقة ان انتوا مش هتبخلوا ابدا برأيكم وبتجاربكم. ويا رب دايما تكونوا في احسن حال واحسن صحة ودايما سعداء يا رب.